الله الرحمن الرحيم. ولا تحسب الذين يقتلون في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. انا المجاهد رسول حسين حميد من اهالي البصرة، قضاء القرنه، ناحية النشوة. زين، طبعا احنا كلنا هنا متواصلين ضمن قاطع السرايا انصار عقيدة، اللواء 28، الفوج الثاني، فوج السكيني، السرية الثالثة. اخوكم احد الاعلاميين مرابطين. طبعا انا متواجد هنا من ضمن بداية الفتوى السيستاني دام الله حفظه. لا شك ان الكل هنا ينتاب بالشجاعه والغيرة، لان هذا التراب اللي ورثناه تراب ابا الاحرار عليه السلام. زين، نحن اتتنا هذه الغيرة العراقية. زين، وان شاء الله ماكو لا داعش ولا غير داعش يقدر يرجعنا من اراضينا ومدينتنا. طبعا تحياتي للاهل، لاخواني، اوصى والدتي انه اكون فخر وشرف انه استشهد لها حتى ابيض وجهي يوم القيامة امام السيدة زينب سلام الله عليها. زين، حتى نتواصل بالركبه الذي ما تواصل عليها خوالي اللي فاتوني قبلي وسبقوني بالشهادة. تحياتي لكم، الاعلامي رسول.